السلام عليكم صحابي، لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان، الحمد لله. بزاف الناس كيتسائل دابا هاد ما وقع في سبتة، شنو بغيتي الناس يديروا في نظركم؟ انسان كياخذ واحد الدبلوم وكياخذ واحد الاجازة، كيدفع ال concours، كت plafonner له l'âge، كدير له l'âge محدود، يعني بمعنى كتقصيه تقسيم الوظيفة العموميه. مشى l'ISTA كيجبر راسو l'âge، تكوين مهني l'âge، le secteur privé تا هما خداو هاد القاعدة اللي خداتها الدوله، ولا تي كت plafonner l'âge. شنو غادي يدير هاد الشاب هذا في نظركم؟ واش يجي في راسو؟ واش normal غادي يبان له البحر؟ واش normal يبان له الواد؟ واش normal غادي يبغي يهرب من هاد الدولة هادي؟ كيقول لك اخويا شنو دارت لي، يقول لك شنو دارت لي انا هاد الدوله، يلاه شنو دارت لي اخويا؟ plafonner تسقي في الوظائف وفتح له حاجة اخرى. واش داير من 45 سنة ما يخدمش، من 50 عام ما يخدمش، وعنده الاجازه، راه عار حشومه كاع. هذاك اللي عنده 20 عام 24 عام عنده فرص بزاف د الميادين. داك المتنفس الوحيد اللي كانوا كيدوزو الانسان هو داك التعليم. جا سي بن موسى ولا كي كيعيطوا له دار التسقيف l'âge، حيت هو ما معنيش ولادو راه في اوروبا، هو عنده 64 سنة راه وزير. normalement درتي التسقيف l'âge انت خصك تحيد من الوزاره، هذا هو المنطق. فين غيمشي هذا الانسان؟ يعني نهضروا بالمنطق، فين غادي يمشي هذا الانسان هذا؟ انت كتزيد دير له واحد l'âge تسقف له، يلاه فين غيمشي؟ عنده 45 46 عام وجا مسكين 47 عام، يلاه باش غياكل وغيشرب. خص الدولة إعادة نظر في هذا الشيء، هذا الشيء راه ما كيبشرش بالخير. اللهم إني قد بلغت. شوفوا الأسباب، ما تشوفوش هاد الدراري الشباب بغاو يحرقوا، والأسباب والبوليس دايرين لهم l'âge 35 مثلا les commissaires، العسكر دايرين لهم 24 عام، les gendarmes 24 ولا 25 عام ولا 23 عام، pompier 26 عام. ايوا فتح خير التعليم المجازي للدراري الكبار اللي عنده 50 عام، شنو فيها لا خدم 50 عام 62، شنو المشكلة؟ غتقول لي لا الضمان الاجتماعي ولا غادي تقول لي التقاعد ولا، وداك 50 عام هو جالس شكون خدم عليه مسكين؟ راه الامور ما كتمشيش بالخير.